السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة لهذا الدرس هذا غادي نهضروا على لا ليزون دي باج. بالنسبة لي باج باغ ديفو الوقت كنفتحوا الوورد راه كتكون عندنا باج وحده. الا بغينا نزيدو اون باج راه عندنا انسيرسيون باج فيرج. كتزاد اوتوماتيكمون باج فيرج خاويه. الوقت كنزيدو لي باج بهاد الطريقه هادي كيكونوا لي باج ليي مرتبطين. غنشوفوا لا ليزون لا كوموند ديالها فين كاينه. غنأكتيفيو لونتيت باش نأكتيفيوه دوبل كليك هنايا الفوق في هاد البلاصه هادي اللي كتعتبر داخله في لا مارج دو هو. دونك دوبل كليك في هاد الحاله هادي كنأكتيفيو لونتيت. بمجرد ما كنأكتيفيو لونتيت كيتاكتيفاو لي زوتي دي زونتيت اي بيي د باج اوتوماتيكمون. لونتيت الفوق والبيي د باج لتحت. لا كوموند دو ليزون ها هي، ولكن ديزاكتيفي ما يمكنلياش نوظفها. علاش؟ لاننا عندنا لاجو دين باج بواحد الشكل عادي. دونك غادي نرجعو اشنو ممكن يدار في حالة الا عندي باج عادية. دونك حنا كنا هضرنا على انسيرسيون باج فيرج. غنزيدها بالغاكورسي كلافي كونترول اونتري وغنأكتيفي لونتيت. دونك حنا هضرنا على لا ليزون راه لا كوموند ديالها ديزاكتيفي، ولكن كاين مسائل اخرى اللي يمكن لي نخدم عليها. باغ اكزومبل بروميير باج ديفيرونت ها هي كنكوشيها. الا بغيت باغ اكزومبل ندير النيميروطاسيون ديال لي باج. الا بغيت النيميرو د باج وبغيت ندير النيميروطاسيون اون با دو باج، اشنو كيوقع؟ ها النيميروطاسيون لاباج الاولى 1 والاخرين ما كانش النيميروطاسيون. علاش؟ حيت عندي بروميير باج ديفيرونت. دونك الا جيت لا دوزيام باج ودرت النيميرو د باج اون با دو باج وخديت النيميرو د باج 2 3، غنجي لا بروميير باج وغنحيد النيميروطاسيون غنسوبريميها. دونك النيميروطاسيون دو لا بروميير باج مسحتها. لا دوزيام باج باقا فيها، لا تخوازيام كذلك. دونك الا خدمت غير بهاد الطريقه هادي راه كندير غير لا بروميير باج ديفيرونت دي زوطخ. لا دوزيام باج كتبدا بجوج، بما ان لا بروميير باج باقي هو كيحتفظ بالترقيم ديالها واخا مسحناه راه باقي كيحتفظ بالترقيم ديالها، راه باقي ميموريزي. دونك لا دوزيام باج كتبدا ب 2. الا بغيت لا دوزيام باج تبدا ب 1 كنجي النيميرو د باج فورما نيميرو د باج وكنديرها كتبدا باغ 1. اوكي. دونك لا بروميير باج خاويه، الثانيه 2. دونك هنايا الديكلاراسيون ديالاش الا درت 1 الديكلاراسيون ديالاش دائما كيعتمد على لا بروميير باج بانها 1 لا دوزيام 2. ولكن الا غيرت الفورما ودرتو 0 اوكي. دونك لا بروميير باج غيعتبرها 0، لا دوزيام 1 ها هي تغيرت. دونك الوقت اللي نبغي لا دوزيام باج تبدا ب 1 ضروري في الفورما نيميرو خصني نبدا بصفر، لان صفر غادي تطبق على لا بروميير باج و 1 لا دوزيام اكسيتيرا. فين ما غنزيد شي باج راه النيميرو د باج سانكريمونت اوتوماتيكمون avec un pas de 1. وبما ان لا بروميير باج ديفيرونت راه يمكن ليا ندير فيها لونطيت اللي بغيت
مون كونتوني، الكونتوني ديالي نديرو سونطري، راه لونتيت ها هو، ولكن بما ان لا بروميير باج ديفيرونت غادي نجي لهنا ما غنلقاش لونتيت. ولكن الا درت شي حاجه اخرى هنايا، مثلا كونتوني 1، نديرو سونطري، نزيد في لاطاي ديالو كولور روج باش يكون مختلف على الاول. دونك لا بروميير باج عندي مون كونتوني ها هو، الكونتوني ديالي ها هو ايطوال لا بروميير باج. لا دوزيام باج، لا تخوازيام غتكون بحال لا دوزيام، وفين ما غنزيد هاد لونطيت هذا ولا البيد باج انطلاقا من لاباج الثانيه كيبقى هو بخلاف لاباج الاولى، لانني ديكلاريت لاباج الاولى ديفيرونت. دونك هذا مساله اوليه. غنسد الدوكيمون ديالي وغنفتح ان نوفو دوكيمون. الا كانوا لي باج ليي، لي زونتيت ليي، لي فيليغران ليي، لي نيميرو د باج ليي، بطبيعة الحال الا زدت باج فيرج بطريقة عادية. دونك الا بغيت نحيد لا ليزون ما كنزيدش باج فيرج عادية، كندير ان صوت باج، غنجي لميزون باج، صوت باج، وكنزيد ان صوت سيكسيون بوغ لا باج سويفونت. دونك في هاد الحالة هادي الا اكتيفيت لونتيت وجيت لاباج الثانية، راه جو بو انلوفي لا ليزون. ها هي راه لا كوموند اكتيفي، دونك يمكن ليا نحيد لا ليزون. دونك في هاد الحالة هادي لاباج الاولى غندير فيها الكونتوني 1، غنجي لاباج الثانية غندير الكونتوني 2، كونتوني 1، كونتوني 2. دونك في هاد الحالة هادي كل باج عندها اون تيت. يمكن ليا نزيد ان نيميرو د باج اون با د باج، نيميرو د باج اون با د باج، ها هو عندي 1. الا جيت لاباج الثانية عندي 2. يمكن ليا نمسح هاد 2 وغتمسح الان. الا جيت لهنا خصني نحيد لا ليزون وغندير ان نيميرو د باج اون با د باج، ويمكن ليا نحدد الفورما ديالو يبدا باغ 3، ولا بروميير باج يمكن ليا ندير فيها ان اوتر نيميرو كيبدا ب 1. دونك عندي 1 وعندي 3. دونك في هاد الحالة هادي كل باج يمكن ليا ندير لها ان نيميرو. ندوزو لحاجة أخرى. دونك عندنا الفيليغران داخله في الميزون باج. الفيليغران غندير اون فيليغران، ان فيليغران راه حنا كنا هضرنا عليه واقيلا في الفيديو الاول. غنديرو تكست وغندير فيليغران 1 وغنديرو اون روج. اوكي، هو فيليغران 1، فيليغران 1. ولكن الى اكتيفيت لونتيت هاد الفيليغران هذا هو عبارة على شنو؟ ان وورد ارت.
سي ان وورد ارت. والوورد ارت راه شفنا في الفيديو الاول. دونك غنجي لي زوتي ديال الوورد ارت فورما، موديفي، وغندير فيليغران 10 باغ اكزومبل. غادي نغيرها ولا نغير كاع التكست ماشي مشكل. غندير وورد اوكي. فهاد الحالة هادي لاباج الاولى عندي فيليغران 1، ولاباج الثانية عندي وورد. دونك غادي نعاود باختصار. الا خلينا دي باج عاديين، الا خلينا لي باج عاديين، لانسيرسيون دي باج بشكل عادي، راه كتكون لا ليزون. الا درنا ان سولد سيكسيون راه كتحيد لا ليزون، ويمكن ليا نتحكم في شاك باج. والى حصة قادمة ان شاء الله.